السلام عليكم أصدقائي، شلونكم شخباركم؟ وياكم محمد من قناة العيد لانجوجز. واليوم عندنا الدرس 29 من دروس تعليم اللغة التركية، وراح يكون موضوعنا لهذا اليوم هو الطبيعة. دوا. أول شي عندنا يير اللي هي الأرض. يير الأرض. يير يير. بعدها يانجن. يانجن اللي هي النار. يانجن يانجن النار. بعدها جوك اللي هي السماء. جوك جوك السماء. جوك. بعدها آي اللي هو القمر، وقلنا هاي الكلمة تجي بمعنى ثاني اللي هو الشهر. شهر أو قمر. آي شهر أو قمر. هنا هسه احنا نحكي عن الطبيعة فمعناها قمر. آي آي. بعدها بولوت. بولوت اللي هي الغيمة. بولوت بولوت بولوت. بعدها بوز اللي هو الثلج الصناعي. بوز الثلج الصناعي اللي هو طبعا مال الثلاجة والمجمدة، مو الثلج اللي ينزل من السماء. بوز بوز. بعدها يامور اللي هو المطر. يامور يامور المطر. يامور. وقلنا اليوم شاقة ما تلفظ فتقول يامور يامور. ميلتم اللي هي نسمة. ميلتم ميلتم نسمة الهواء طبعا. ميلتم ميلتم. بعدها هوا. هوا اللي هو الهواء. هوا أو هواء نفسها، لأن قلنا الفي يلفظ و عادي باللغة التركية. هوا هوا. بعدها صو اللي هو الماء. صو. وهنا الساء لفظة صا لأن إجا بعدها حرف علة ثقيل. صو صو. بعدها يلدز اللي هي النجمة. يلدز يلدز النجمة. ويستخدموه أيضا اسم، هنا يستعملوه كاسم. يلدز يلدز. بعدها جونيش اللي هي الشمس. جونيش جونيش جونيش. بعدها كار اللي هو الثلج الطبيعي. كار كار كار. بعدها دولو. دولو اللي هو الحالوب. دولو دولو. طبعا اللي ما يعرف الحالوب اللي هو مثل الثلج، بس هذا اللي يوقع هيج مربعات وينزل قوي وشوية ويذوب، يعني مو ثلوج تبقى دائمية وتترسل قاع، لا. دولو دولو. بعدها روزغار اللي هي الرياح. روزغار روزغار الرياح. روزغار. بعدها أورمان اللي هي الغابة. أورمان أورمان الغابة. أورمان. بعدها آتش اللي هي شجرة. آتش آتش شجرة. آتش. بعدها آرصا اللي هي قطعة الأرض. آرصا آرصا آرصا. بعدها سيس اللي هو الضباب. سيس سيس الضباب. سيس. بعدها طاش اللي هو الحجر. طاش طاش طاش. بعدها توز اللي هو تراب. توز توز التراب. فرق بينها وبين الملح، ذيك توز هاي توز، يعني فرق حرف واحد، هاي او هناك او بالنص. توز توز. بعدها شامور اللي هو الطين. شامور شامور شامور. بعدها شلالة. شلالة شلالة اللي هو الشلال. شلالة شلالة. بعدها تارلا اللي هي المزرعة. تارلا تارلا المزرعة. تارلا. بعدها ديبرم اللي هو الزلزال. ديبرم ديبرم الزلزال. ديبرم. بعدها نيم الرطوبة. نيم نيم
الرطوبة نيم. بعدها كايا اللي هي الصخرة، كايا كايا. بعدها كوم اللي هي الرمال، كوم الرمال، كوم كوم. بعدها توبراك اللي هي التربة، توبراك توبراك التربة، توبراك. بعدها دينيز اللي هو البحر، دينيز البحر، وهذا يستخدموه كاسم أيضا، دينيز دينيز دينيز. بعدها باهتشي، باهتشي اللي هي حديقة، باهتشي. بعدها تيبي اللي هي التلة، تيبي تيبي التلة، تيبي. بعدها دا اللي هو الجبل، دا الجبل، دا دا. اليوم شاقة يا أما ما تلفظها أو تلفظها غين خفيفة، دا دا الجبل. بعدها أوت اللي هو العشب، أوت أوت العشب، أوت. بعدها أودون اللي هو الحطب، أودون الحطب، أودون أودون. بعدها كومور اللي هو الفحم الصناعي، كومور كومور. بعدها نهير، نهير أو أرماك معناها نهر، اثنيناتهن نفس المعنى، نهير نهير أو أرماك أرماك أرماك. بعدها جول اللي هي بحيرة طبيعية، جول جول جول. بعدها هيلان اللي هو الانهيار، هيلان هيلان الانهيار، هيلان. بعدها شيمشيك اللي هو البرق، شيمشيك شيمشيك البرق، شيمشيك شيمشيك. بعدها أدا اللي هي جزيرة، أدا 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 جزيرة. بعدها دال دال أو أوت اللي هو الغصن، دال أو أوت، دال دال أوت أوت. بعدها كور اللي هو الجمر، كور كور الجمر، كور. بعدها دومان اللي هو الدخان، دومان دومان الدخان، دومان. بعدها باراج، باراج اللي هي البحيرة، باراج بحيرة، وهاي بحيرة اصطناعية، بينما الطبيعية يسموها جول. باراج البحيرة الاصطناعية، باراج باراج. بعدها سيل اللي هو السيل مال الماء، سيل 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 اللي هو السيل مال الماء، سيل سيل سيل. بعدها وادي، وادي اللي هو الوادي نفسه، أو وادي، عادي تقول وادي أو وادي، وادي وادي. بعدها جوك جورولتسو، بعدها جوك جورولتسو اللي هو الرعد، جوك جورولتسو، جوك جورولتسو. هاي الكلمة طويلة فقطعوها أسهل لكم، جوك جورولتسو، جورولتسو، جوك جورولتسو، جوك جورولتسو اللي هو الرعد. وبعدها جوك كوشاغ، كوشاغ، جوك كوشاغ اللي هو قوس قزح، جوك كوشاغ، جوك كوشاغ اللي هو قوس قزح، جوك كوشاغ. بعدها بارك اللي هي الحديقة العامة، بارك بارك الحديقة العامة، بارك. ولهنا حبايبي وصلنا لنهاية درسنا لهذا اليوم. لا تنسون دعم القناة باللايك والسبسكرايب،
وانتظرونا بالدروس القادمة إن شاء الله. هذه جورو شروز.